بسم الله الرحمن الرحيم قل الحمد لله وسلام على سبحان الله سبحان الله الله خير أما تشركون سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء سبحان الله بارك الله سبحان الله فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها فإله مع الله سبحان الله
جزاك الله. ومن يرسل الريح نشرا بين يدي رحمته. سبحان الله سبحان الله. قل
منها عمون بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين سبحان الله بارك الله في صوتك سبحان الله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم سبحان الله سبحان الله ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون سبحان الله فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين سبحان الله سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد سبحان الله قل هو الله أحد क्या बात है قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله سبحان الله سبحان الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان الله سبحان الله क्या बात है वाह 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 सुभान अल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह क्या कहना वाह الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد سبحان الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد नारे तकबीर नारे तकबीर वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान الله الصمد لم